كنعملوا قناة تيزنيت تيفي، وشرط اللي كتشرطو اميره قصري وهو خص انسان لما نطبعوا واحد الموضوع ونطرحوا واحد الشكليه، خصنا نكونوا قادين بها. ماشي اليوم نحن حاليا تعبانين وجايين من البلد، راك عارف يعني بلد بعيده، جاية حتى لهنايا باش نخرجوا بواحد النتيجة وباش نعطيو شي حاجة لتيزنيت. بما ان اليوم دابا حنا اقترحنا باش نعملوا مثلا قناة تيزنيت تيفي، لما لا؟ ما شاء الله انا تعرفت على المجموعه، يعني كل واحد عنده طاقة، كل واحد عنده ابداع، كل واحد عنده يعني مجهودات جبارة باش يعطي، وحتى السن ما شاء الله يعني صغير، لما لا؟ ولكن حاجة واحدة خصكم توعدوني فيها، ماشي اليوم نحن هنا وندوز معكم هذا الوقت هذا ومن بعد لما تروح اميره قصري نمشي بحالي، صافي كلشي تبخر، كلشي مشى، واحد يعيط لاخر انا عيان، اجي انت نكملوا المسيرة ديالنا، انا عندي هذا، لا انا ما عزيزش عليا هيدا. الا كنا غادي نتحدوا ونعملوا واحد العمل خص نكونوا قادين به، اذا ما كناش قادين به لا داعي باش نبداو في الموضوع. اذا فكروا، نحن مازال هنا، مازال معكم 3 ايام وغادي تفكروا. انا عطيتكم شحال ديال المواضيع اللي تكلمنا عليهم، وكانوا كلهم مواضيع يعني هادفة ومهمة لمدينة تيزنيت. يعني غادي نعطيكم باش ما تاخذوش القرار ديالكم بسرعة، انا عزيز عليا التفكير، يعني فكروا مزيان ونعطيكم يومين ان شاء الله يا ربي، وتحاوروا مع بعضكم وعملوا اجتماع. اذا كنتم متفقين معايا انا معاكم، انا جيت لهنا باش نزرع، ما يمكنش انا نزرع وانتم تسمحوا في الزرع، ما تعطيو لا ما لا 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 اطلالة لا لا, لا رشه لا لا, لا لمسه حنان. الحمد لله التزكية ديال حضورك اعطى لهذا الملتقى ولا لهذا المهرجان اعطى صبغة اخرى عالمية.